تامر يا ابو عبيد نسوي لك اياه فيديو خاص، فيديو ما كامل عندك مكمل. الماده هاي مسجله؟ والله بعد الله انا يوميا اسجل، ماكو شغل، حاضر حاضر نسوي لك اياه نحطها، ماكو اي مشكله. وبالعكس بالفيديو اسوي لك اياها بطريقه على راحتي باريحيه، عرفت شلون؟ شيء يقهر والله، شيء يقهر. يلا ما عليك. لا كل طيب قاعد واحد يسالون الابره هذه الحديد هذه دينارين قلت صح؟ والله ارخص بعد ابو عبد الله. تنغسل ولا استخدام فتره وتنقط؟ لا تنغسل وتتم معاك على طول، يعني حتى لو الابره هذه تخرب ابو عبيد هذه ما تخرب، قط الابره وركب لك واحده ثانيه. ممتاز ممتاز. ايه بس عندي اخر تعقيبين ابو عبيد، واللي يبي يسال خليه يسال، ما عندي مشكله على اساس ننهي الحوار اللي صار كله. اخر شغلتين ابو عبد الله، اغلب الناس او مرت عليك حويصلات طيورهم مشقوقه. ابو عبد الله هذا شيء واحد لازم ينتبه عليه لدرجه مو طبيعيه، لان حويصله الطير اذا انشقت الله يعين صاحب الطير، اذا فعلا عنده ذمه ويخاف على الطير الله يعينه، لانه ما راح ينام، الطير حيل راح يتعب. ابو عبد الله حويصله الطير اذا انشقت حتى لو خيطوها هشه، وانت قاعد متصور انا لما احط خياط واعس الطير فيه هم راح يفتش لو مهما كان الخياط. نسبة النجاة من خياطة الحويصلات انا بالنسبة لي 1%. 1%، لان حتى هذا ابو عبد الله الشق راح يعفن، وناهيك اذا الشق صار، وهذا الغالب اللي قاعد يصير بسبة شنو؟ الماء الحار. انا حرقت الجلد نفسه مال الحويصله، وانت عارف الحروق درجات ابو عبد الله، يعني انت لما حتى لو تاخذ الحويصله وتخيطها انت قاعد تخيط على الجلد محروق، يعني بعد فتره راح يطيح راح يطيح راح يطيح. انا شفت ناس تخيط عندنا بالكويت والله كنا جايب قصدير شي مسوي الحويصله ويخيط، يعني شيء خلني نو كومنت ابو عبد الله فيها، عرفت يعني شلون؟ اذا طير حوصلته مشقوقه وعس لا تشتري. لا نهائيا لا تشتريه. اذا كبير وحتى شوف اذا كبير وياكل ابو عبد الله وقاعد يشره هم يشرب ماي. وبعدين ابو عبد الله خلينا نتكلم بواقعيه، انت من تلاقي فلوسك بالشارع اللي بتروح تقطها على السلعه على ابو انك تبي توفر تاخذ لك طير راح تبتلي فيه، انت راح تصير عندك. والله ابو عبد الله ان انا يا ابوي بيبي متو اول ايام الحظر وانا خيطها بالبيت، يشهد الله يتني يا تموت يا اخيطها. حلو، الحمد لله اني انا قدرت اخيط على، يعني صار الجرح مالها عند اللحم قريب اللحم، فخيطت الحويصله مع لحم الرقبه، واليوم لليوم يدق علي الرجال يتشكرني والتحم الجرح بشكل مو طبيعي، الله وفقه ولله الحمد. طبعا تعلمت الخياطه هذه من دكتور بشري مو بيطري. انا شفت الكوكاتو اللي خليته من عندك انشقت حويصلته، ورحت حق ناس خيطوا لي اياه بالكويت وما نجحت الخياطه مالتهم، فضاق خلقي لا حول ولا قوه، قمت اكله مثل حبوب بلت انقعهم بماي واعطيه. فانا امون على دكتور مال باي باس تكميم ما تكميم، فدقيت عليه تليفون قلت له فلان والله بوجه له التحيه دكتور احمد مراد الكندري، قلت له دكتور موضوعي كذا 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 كذا، قال انا اليوم اول يوم اسكن فيش عليه الجديد، مر بيتنا الخدامه تعطيك كذا كذا كذا. والله رحت ولا ابر خياطه وشغله لانه هو عنده عياده خاصه، ورحت عنده وخيطه ونزلت فيديو وكان باكونتي القديم، خيط لي الطير وطير فانتاستيك. حتى قاعد اقول له خلينا نبطل عياده. اي والله قلت له خلينا نبطل عياده انا وياك. الحين انا يوم خيطت البيبي متوده الزيت له مات من الضحك، يقول لي سويتها؟ قلت له بعد جاي يموت يا خيطه ما عندي والله خيطته بخيط حداق ابو عبد الله. والله طيب خيط حداق. هل معناته ان العيب في البيطريه اللي عندنا ولا العيب في الطيور ما تعالج؟ ابو عبد الله الطير هذا معرض لانه يكون يعني للاصابه، حتى البني ادم معرض انه يكون للاصابه. حلو، طير لا حول ولا قوه عنده تفكير بس تفكيره محدود. انا كمربي الطير او كهاوي مشكله يعني اذا انا اغلط، فاحنا اليوم لما انا اطلع وقاعد اتكلم كذي قلبي عليكم مو قاعد اتفلسف عليكم، عرفت شلون ابو عبيد؟ لكن كلمه حق بقولها ابو عبد الله يشهد الله علي ونعم في كل دكاتره الكويت وكل البيطريه
وكل الاماكن اللي فاتحه عياداتها بالكويت. لكن اليوم انا بتكلم لك، انا ما اقول ان البيطري مو زين، لان البيطريه عندنا بالكويت زينه بس مو حق الطيور. مع احترامي حق كل البيطريه وتاج راسي احطكم هني، انت درست وتعبت وشهاده دكتوراه، هذه مو انا اللي جاي اتفلسف عليك، انت دارس لي 5 سنين انا جاي اتفلسف عليك. لكن مع احترامي لكم، البيطره اللي عندنا بالكويت ليست للطيور. عزك الله حق كلاب، عزك الله حق قطاوه، وعمليات اللي قاعد تصير عشان الكلاب والقطاوه لا ينتجون وغيره، كسر ما كسر عنده. بس ان انا لما ادش حق دكتور بالكويت اقول له انا طيري بحاله حرجه من امس بالليل حويصلته مشقوقه وما كله، يشيل طيري ويحطه فوق ويقول لي تعال لي الساعه 6 وانا جاي له الساعه 4. ليش؟ لانه يبي يسوي عمليه حق عزك الله قطو عشان لا ينتج. انت كطب لابد انك تعرف تفرق الحاله بين هالحاله وبين هالحاله، يعني مو معقول انك انت تبدي شيء على شيء. انا ما قاعد اقول ان انت زين ولا مو زين، بتم دكتور وافضل مني وتعبت ودرست، وانت الخبره مالتك افضل من خبرتي، لكن ما يصير انا اليوم كهاوي بديت اخيط طيري بالبيت. يعني دائما احنا نقول ان شاء الله ان شاء الله ان احد من المسؤولين بس يلتفت على هالهوايه الجميله. وعندك انت بالكويت هني معالم في تربيه الطيور الناطقه، يعني ولا قصور بالناس كلهم، بس لو بس نلتفت لمحه واحده على ابو كامل باب القلعه. ابو كامل باب القلعه اقسم بالله هذا لو بدوله اجنبيه ممكن يسوونه منتجع يهتمون فيه على اللي قاعد يسويه. شيء من الخيال، شيء يعني. انا ابو عبد الله انتم قاعد تشوفون فيديوهات، انا قاعد اشوف بعيوني، انا 24 ساعه انا اشوف بعيوني طالعه. يا رجل ادش على الرجال انا المكان ماله، تلقاه قاعد مسوي كذي، ما يكلم احد بس مسوي كذي وقاعد يطالع قدام. يفكر شو يسوي شو يطور. والله يا ابو عبد الله ما اكذب عليك، افتر على اخوه اقول له عبيد، يقول لي ها انت اخوك بيطير طير، يقول لي سويها. والله ما نكمل كلامنا ما نخلص الا قام يتمشى سحب طير. يا امشي جايبينه. والله ابو عبد الله والله ان في طيور انا يكون مثلا زاعجني بالبيت، لو بيت زاعجني بالبيت اي دخله احطه على القفص، يقول لي ابو كامل مثلا شنو هذا؟ قلت له زعجني بالبيت بخليه هنا. يبطل القفص يمسك الطير يسوي كذي، هدى تو جاي دقيقه ما قعد، اقسم بالله دقيقه ما قعد، هد الطير وطار الطير. وبعدين رد الطير يقول لي لا تخاف. شنو لا تخاف؟ هد الطير ورد. انا ما يدق علي صراحه قلت طير المكاوات اللي هناك رحنا فيها خلاص. والله اني شفته يثبت كناري، بني ادم مثبت كناري، مثبت طيور الفراوله هذيلا، زيبره، باجي، طيور صغيره. ابو عبد الله احنا قاعدين يمرون علينا شيء من الخيال، احنا ما حد ملتفت لنا بهالموضوع. ابو كامل والله العظيم هذا لو انا بيدي سلطه اقسم بالله اعطيه مساحه، اعطيه فلوس واقول له ارسم يا فنان، ارسم يا فنان. يا رجل انا قاعد من النوم على اكونت طالع. كلنا عندنا طيور وكلنا عندنا، لكن قدام العملاق هذا للامانه لا حد يزعل مني نصبح اغزام. هذه كلمه انا اتكلم عن نفسي فيها. لو مهما نبدع هذا الرجل معلم من معالم الكويت، ودليل على ذلك اغلب دول العرب كلهم يتابعونه. اتكلم لك على العرب، مشاهير وفنانين من مصر وغير مصر يتابعونه ويستشيرونه، وشوف عيني وسمعي رجل ذو خبره عملاقه. انت سميته شنو؟ العراب، انا مسميه الامبراطور. انا مسميه الامبراطور خاصين من موضوع ابو كامل. فكانت هذه يعني، والكلام اللي قلته قليل في حقه ولا كسور بباقي الناس كلهم، وكل من متميز بمجاله، ابو مهدي وقيس وطلال الكل متميز في هذا. واللي انا قلته ترى يا ابو عبد الله ترى شيء سمبل وبسيط والكل يعرفه، لكن الاغلبيه ما تعرف هذا الشيء. فاتمنى من الكل، هذه اخيره عشان يسيبها ابو عبد الله، يا جماعه لا تعسون طيوركم ماي حار، لا تعسونهم ماي بارد، حطوا بالكم من الربل وطريقه الاكل. وترى ابو عبد الله لو انت تلاحظ
كل قوط ياكل نشتريه كاتب لك يصلح حق اي طير او ما في اي طير. اليوم احنا ترى سهله، في برنامج تصور يترجم لك، يعني والله العظيم مو شيء صعب. لو اقول لك ايام قبل بغض النظر اللي قاعد يعيشون بسريلاك هذا بيجلطني، اللي قاعد يعيش بسريلاك اطفال، عرفت شلون ابو عبد الله؟ يعني في وايد ناس ابو عبيد يجيك الطير ميت يقول لك ساعدني، زين انت ذابحه قبل لا تجيني انا شنو اسوي لك؟ عرفت شلون؟ والله صعبه. يعني كل طير له طريقه بالهضم، والله العظيم اقول لك يا ابو عبد الله هذه كلمه حق تنقال. انا ربيت طيور وعسيت طيور قبل فتره، لو تلاحظ انا عندي طيور البيابي النيباليات اخذتهم. رفع علي سماعه ابو كامل وقال لي كلمه، قال لي بصلوح حط بالك ترى النيباليات صعب الهضم. وانا ترى رايحه عن بالي هالكلمه، والله رايحه عن بالي. وفعلا اكتشفت انه وانا قاعد اعس لهم الطيور اكتشفت ان البيبي مكتوب بالهضم صعب. يعني عادي ترى يقعد 5 ساعات اذا حطيت له الاكل بطريقه غلط، يمكن يقعد له 12 ساعه. فدائما احنا نخلي طريقه الاكل مالت البيبي متو ما الى انه يكون سائل اكثر من انه يكون جامد، لانه راح يصير عنده صعوبه بالهضم. ويوم دخلت وسالت باقي منتجين البيبي متو، وتعال عند اللوري مثلا، اللوري اعوذ بالله بعد اللوري عزك الله ياكل ويوسخ، بس بالهضم مجرم، يطول بشكل مو طبيعي. ادري ان انا قلت لك موضوعي 20 دقيقه وطولت ابو عبيد، زين؟ لا بالعكس، معلومات صحيحه والكل قاعد يستفيد. اشوف قاعد اقرا الكومنتات. والله نعطيهم 5 دقائق، اللي عنده سؤال حاضر عشان نعطي المجال حق غيرنا. احد عنده سؤال يا اخوان؟ قلنا الاكل يا اخوان عقب ما يزيد لا تستخدمه مره ثانيه، لانه ما ينفع توكل فيه الطير مره ثانيه. كل طير ابو عبد الله قلنا يسحب على الكميه اللي يحتاجها بالابره ماي ويسوي له. بالضبط. اخواننا فريق عمل الحساب يا اخوان، فريق عمل المزاد موجودين بوستات انا حاطهم، وفي كل واحد اكونته. صالح مكي جمعه انا حاطه، قيس المرزوق معانا قاعد يعلق حاطه اكونته، ابو كامل باب القلعه حاطه اكونته، كل الفريق اللي قاعد يطلعون معنا بشكل يومي حاطه اكونتاتهم. تابعوهم يا اخوان، والله ما يبخلون بالمعلومه. المعلومه اللي ما تصيدها بالمزاد ترى موجوده 24 ساعه بحساباتهم. ادخل وتعلم وتثقف، ولا تفتي ولا تاخذ الفتوى من كلنا تعلمنا ابو عبد الله وما زلنا نتعلم. بس والله ابو عبد الله يعني في اسئله تجينا، انا دائما عندي معلومه، يعني اقول شيء حق الكل. مرات السؤال تشوفه انت لو انا انساله تافه، بالنسبه لي انا تافه، لكن بالنسبه حق الشخص هذا اللي سال السؤال وايد سؤال مهم، هو ما سالك الا مهم. فيا جماعه لا حد يستعير يسال سؤال حتى لو كان تافه، عادي اسال واخذ المعلومه. يعني ابو عبيد وايد يقول علي تليفون يصير اوكل طيري زنجبيل، انزين ليش تبي تاكل زنجبيل؟ في عندك فواكه مناعه، راح اطلعك بحلقه اعطيك ادويه مناعه ليني ابو عبد الله. ليش زنجبيل؟ ليش؟ بس باقي تطلع ما يصير. مو يصير ولا ما يصير ابو عبد الله؟ ابو عبد الله خلينا نتكلم اليوم، احنا في عالم التكنولوجيا والطب، عرفت شلون؟ لا تقول لي ليمون شويه ثوم اعطيك اياه. يعني الحين ابو عبيد انت لو تطيح انت الحين انت لو تطيح تحط تمريه على ريلك ولا تروح الطبيب؟ قول الصدق. قول الصدق ابو عبيد، قول. خلينا واقعيين، قول الصدق ابو عبيد. ذاك قبل لا يطحنا دشيت البيت تمريه اقعد من النوم 6000 نمنا على ريلي، زين ليش عاد؟ روح الطبيب يلفوا لك اياها بجبس حلو خلصنا، عرفت شلون؟ ترجع حق سالفه الزنجبيل بتحط لي ثوم. واحد بالله ابو عبد الله بالله يعني انا موتني من الضحك، قعدت من النوم دازي بصلوح يصير اكل طيري عدس. طبعا انا ما ازعل واخذها بروح الفكاهه واضحك وياه واقط عليه قطه عادي، ادز له باص اقط عليه ما عندي مشكله. بس يعني ليش؟ اكل موجود احسن الماركات العالميه، فضيل البيت قلنا لكم عطوه من النوع الفلاني يعني ممزج قاعد من النوم بتعطيه زنجبيل ليش؟ تنسي طيرك والد وانا ما ادري، بس باقي قبوط وحسنتك بعد بعد الله، عرفت شلون؟ الله يعطيكم الصحه والعافيه اخواني. يجربون ادري تجرب على روح، هذه روح مو لعب ترى، انت محاسب على اللي قاعد تاخذه. وايد ناس عباله انه ياخذ الطير هذا ويربيه مات
يصير اشرب طير ماي غريب تفضل. يلا خير. لا ترى المرقدوش واللقاح زين حق ابو عبيد، عرفت شلون؟ والله ابو عبد الله جتني اسئله انا اوريك اياها، بغض النظر يعني اليوم ابو عبد الله مع احترامي ما يخالف بستبسل شوي لان قلبي وايد كلام. اليوم واحد داز لي وموجود باللايف، انا متعمد اقول هالكلام. عنده بلبل فرخ عاسه وكبر، ابو عبد الله ماسكه من ريله. انا انت لو متابع انت حسابي اضحك مع الناس اللي يقلب البيبي متو تحدي وانا ابو كامل ضحك. هذا يبي يرد لي التحدي، ماسك البلبل من ريله كذي ومخلي البلبل راسه ليه تحت. حلو، يقول لي ايش رايك بالتحدي؟ قلت له حسبي الله على ابليسك، هذا ساق عود. هذا لو يطق شي بجناحه انت مو خلعت حتى امعاء الغليظه. زين ليش؟ ليه؟ تو مولود يمكن يطقه. ادري والله يمكن صاحب عبد الله ما ادري خاص بلقمه الطير ما ادري شنو بيسوون. فالمقصد انه لا تالفون بالطيور. الحركات هذه ترى حتى هذه القلبه حق الطير ابو عبد الله احنا نسويها ما نطول فيها، شويه نلعب وياه ونهنده. انت قالب الطير متشقلب كذي الطير العش ماله اكله كله يريد. زين ليش بتسوي فيه كذي؟ فهذا كان موضوعنا ابو عبد الله. وانا دائما احب يسامحوني اخواني، انا عندي روح الفكاهه شوي زايده، ان شاء الله ما حد يكون زعل من عندنا ان شاء الله. والله اللي طيره يتعور عليكم بالتمريه، والشيطان ابو عبد الله مو عندي بالتمريه. تامر على شيء ابو عبد الله. جواك الله يا ابو ليلى حبيبي تاج راسي، موفقين والله يعطيكم الصحه والعافيه، وننتظر العمالقه اللي بعدي. السلام عليكم. جواك الله حبيبي.